عبالكم les Algériens ولات عندهم une réputation de malades à l'international، ولات عندهم واحد la réputation، عبالكم واحد ولا ما يحب. ورحنا على بالكم الجناس عافونا، تاع هي عافونا عافونا. كاين في دول، في الكثير من الدول، في البرلمانات وفي الاخر، راهم يهضروا كيفاش éviter ونا، كيفاش يزيطونا لبلادنا. مش غير بهدلونا. نركزوا على امر انا راني عايشه وكثير من الناس راهي عايشه. صدقوني، في اوروبا كي تقول انا جزائري يكرهوك، في les boîtes intérim، في les assurances، في اي مكان. كي تقول انا جزائري ويجوا يعرفوك بلي جزائري، ما يعني ما على بالهمش كاع بيك، كاع ما سامعينش بيك. C'est quoi ça؟ علاش ولينا هكذا؟ ولينا مكروهين، واحد ولا ما يحبنا، الناس كامل يحبك، خلاص c'est bon، قالوا لكم dégage. Pas uniquement la France, pas uniquement la France, pas uniquement la France, tout le monde, tout le monde حشموا منا برك، خلاص. بزاف، البرتغال، اسبانيا، فرنسا، les États-Unis، السعوديه، الامارات. Dernièrement راهم الناس راها تخدم من الناحية السياسية وكل شيء، كيفاش يليقوا يلقاو مخرج باش يبعثونا يردونا البلاد، باش ما يعطوناش الفيزا، باش ما يخليو الجناس. عرفنا راهم يشوفوا فينا like disease، مانيش عارف علاش قلتها ب l'anglais. راهم يشوفوا فينا كي مرض خبيث، يعني رحنا ن contaminer و المجتمع تاعهم. كي تقول انا جزائري بالك كي شغل تبان لهم بلي يا ودي مانيش عارف انت شتاهو. ما احترمناش رواحنا، كي ما نحترموش رواحنا شكون راح يحترمنا؟ حتى واحد ما يحترمنا. تسيب روحك كاع معيوب في العالم، كاش اللي يحبك، كاع يكرهوك. حنا entre انايا algérien كرهت les Algériens، كرهت les Algériens. Alors là هما y en a marre, c'est bon, arrêtez, arrêtez. هاد الناس هادو ما على باليش انايا، شوفوا لهم حل يا ابن عمي، سبحان الله. كي يشوفوا الجنسية تاعك تبان لهم بلي مانيش عارف كيفاش. بينما خوتنا المغاربة اللي نحترمهم، خوتنا التونسيين ايضا اللي نحترمهم، والله العلي العظيم ما تصيبهم خدامين في مناصب ما تامنش عقلك، ما شاء الله، ربي يبارك، يحترموهم، قادرينهم. واقع، هذا واقع، مش شهادة لله. سبحان الله، راني نشهد في شهادة لله. درك ما تقوليش ودي ما تهضرش بالهضره ولا راك توسخ فينا. لا، هذا واقع، مش راني نوسخ فيك، هذا واقع. بينما الاخوة نتاعنا المغاربة تصيبهم في ادارات، في المكاتب، يعني في كل الاماكن. بينما شوف la différence، كي يكون واحد مغربي، دير في بالك بلي باش كي يكون واحد مغربي مع جزائري مع تونسي، باك تشوف تونسي يفوت يخدم قبلك، تشوف مغربي يخدم قبلك، بينما الجزائري كي شغل هكذا يبغوا يزكروا فيك، يقول لك ما كانش خدمه. والله تروح les boîtes intérim يقول لك ما كانش خدمه. كي تقول لي علاش، يقول لك حنا فتناهم، درنا حنا تجاوزنا الحدود تاعنا، ما درناش قدر لرواحنا، ما درناش قدر لرواحنا. وخلوني نقولهم، ما درناش قدر لرواحنا باش يقادرونا الناس، خاطرش حنا ولينا غير زادمين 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 في حيط، زادمين في حيط. عندنا لغة العنف، لغة القوه، لغه، راكم فاهمين المقصود تاعي. روح غير تاليه تاليه، تشوف مغاربة يتزوجوا normal، توانسة يتزوجوا normal بالاجانب، دايرين كواعطهم، عايشين حياتهم، الشعب كثير منهم. بينما من تولي عند الجزائري تحصل. علاه في ميسكم؟ علاه؟ حنا زدنا عليهم، باش نكونوا واقعيين زدنا عليها بزاف. ما احترمناش رواحنا، ما احترمناش رواحنا. كي ما نحترموش رواحنا شكون راح يحترمنا؟ حتى واحد ما يحترمنا. تسيب روحك كاع معيوب في العالم، كاش اللي يحبك، كاع يكرهوك. ولا اقصد يعني بهذا الفيديو اني يعني نقص من قيمة الجزائري، لاني جزائري، فقط يبقاو فيا بعض الاشياء، يبقاو هكا في قلبي، لازم نقولهم ولازم نقولهم، يعني ليس كرها وانما من اجل باش نثقفوا شوية ونطوروا عقولنا.